عندي هون 100 جرام بسكوت مكسر و50 جرام زبدة، بقلبهم كتير منيح مع بعض، وبضيف عليهم شوية شوكولا وبقلبهم كمان كتير منيح. بعدين برجع بضيف شوكولا وبحرك بايدي لاوصل للقوام المناسب يلي بدي اياه. بس وصلت للقوام يلي بدي اياه بفضيهم باي قالب متوفر عندي يكون فيه بسفله ورق الزبدة، وبكبسهم بايدي وبحطهم بالفريزر ساعتين. بعدين بحرر الاطراف بقلبهم على صحن، بشيل ورقة الزبدة وبضيف عليهم شوكولا سايحه، وبرجعهم على البراد 10 دقائق ربع ساعة ليرتاحوا. بعدين بزينهم بجوز هند. بعدين بقطعهم، وهي النتيجة النهائية. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتراك بالقناة.